معجنات بالجبن بما انه قلتولي تحبوه، وقسم سويت باللحم، وممكن نسوي mix، وممكن تعتبروها كميني بيتزا، كلش مفيدة للمدارس والشغل. الحشوات هي حسب الرغبة وحسب المتوفر عندكم. التحضير: العجينة خليت طحين، خميرة، شكر وملح، وراها ضفت لبن ويكون بدرجة حرارة الغرفة وينطي العجينة طراوة. بعدين ضفت المي الدافي وشوية زيت وعجنتها، دهنت وجهها وغطيتها، عفتها تختمر مدة ساعة بمكان دافي. ورا ما اختمرت قسمتها وعفتها ترتاح مدة 10 دقايق. فتحت العجينة وخليت لها الصلصة، نزلت لكم طريقة العمل مالتها بالصفحة، وممكن تستخدمون الجاهزة إذا تحبون. وطلعت شنو باقي عندي بالثلاجة، قسم حشيتهم أجبان، زيتون وخضرة، وقسم حشيتهم حميسة لحم وخضرة، وقسم خليت لهم لحم وجبن. حشوها بالمتوفر عندكم، ولا تنسون تبيضون الوجه. بيضتها بصفار بيضة وشوية حليب وفانيلا، وبعدين دخلتها بفرن محمي مسبقا على درجة حرارة 350 فهرنهايت مدة ربع إلى ثلث ساعة، وبآخر دقيقتين فتحت الشواية الفوق، وبس، بالعافية.